لو سألتك انت مصري قول لي انا مصري وابن مصري وابن مصر الله عليك. قولها بأعلى صوت وارفع راسك لفوق. قولها بأعلى صوت وارفع راسك لفوق. انا مصري وابويا مصري وسماري ولوني مصري. انا مصري وابويا مصري وبخفة. ثواني. ايه يا ريس؟ ايه يا حبيبي؟ طيب حاضر. طيب استاذ طلعت، وحياة ولادك